صباح الخير. اليوم توجهين إلى منطقة شاكي، منطقة ريفية فيها بعض الأماكن السياحية بنشوفها بعد شوية. Deal is your papa يبيعوا الأشياء التقليدية مثل هذه الباباغ اللي لابسنها هذا الباباغ يبيعوا. وتو بندخل مكان اسمه شاكي سراي، يعني قصر شاكي. اللي فهمت ان هذا المكان كان استراحة للمسافرين، تجار المسافرين من طريق الحرير اللي يسيروا الى الصين او جايين من الصين، كانوا يجوا هنا ويستريحوا ليلة مثلا، يسقيوا مواشيهم، يتزودوا بالاغراض وكذا عشان يكملوا الرحلة. بعد هيك هذا من ممرات كرفان سراي، مبنى قديم جدا. وصلنا إلى خان سراي. هذا قصر قديم. أهلا وسهلا. السلام عليكم. السلام أخي سلام. كيفك؟ الحمد لله. دبي عمان؟ عمان. مسقط. سغول. وهذا خان سراي. هايت ارتفاع كبير. شو تو يبين معكم ارتفاع الشجرة.
شوف هذاك الناس. قصر خان سراي. هذا كان يسكنه شخص اسمه محمد خان وزوجته خورشيد خانم. هذا كان عن محمد خان مثل الشيخ، شيخ القرية وكذا، فكان يجي في هذا القصر في الصيف، في كل سنة في الصيف يجي هنا. دخلنا نحن داخل القصر، كان كله نقوش زقاق، يعني نقوش جميلة جدا، لكن ممنوع التصوير مشكلة، فما قدرت أصور لكم. يعني يحتاج، أنصحكم إذا جيتوا هنا تزوروه، خاصة المعماريين والفنانين الرسامين بيعجبهم مكان من داخل. تقريبا خلصنا جولتنا في شاكي. طالعين من منطقة شاكي وراجعين إلى باكو. في الطريق يمكن بنسير منطقة شماخي، بنشوف بعض الأماكن، يمكن مناطق ثانية. الحين في الطريق من شاكي، طريق شاكي باكو. نشوف بعد شوية كيف الأماكن وأصور لكم هناك إن شاء الله. هذه المناظر كلها في منطقة شماخي، هذا قبل إسماعيلية، قبل قبالة. وانت جاي من باكو، مناظر خلابة. لاهيج، منطقة اسمها لاهيج. هذا المكان صراحة عجيب عجيب، يعني حتى أشكال البيوت وكذا، ده أشكال البيوت، الجو، الطبيعة، مناظر، كل شيء. هذا المكان درجة الحرارة تو الساعة 2 ظهر، زين درجة الحرارة 15. شوف هذا الماي كيف ثلج، ثلج ما ماي، ماي ثلج. Thank you. أروع مكان في أذربيجان.